Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. عرفت راسي غابر عليكم. رمضان السيمانه ديالو التاليه نغبروني هلكوني. دوك ما بغيتش نعطيكم الطاقه السلبيه، بغيت نبقى ديما في الطاقه الايجابيه. هادشي علاش ما فيلميت والو. سينا بيسك هذا النهار العيد، عيد مبارك سعيد، باش نتمناو صحه وسلامه وطول العمر. قلت نت الصباح جا في ما تواليت وقلت علاش لا اللي من بارطاجيش معكم هاد النهار ديالنا ولونسي لا كاميرا وانتم تدوزوه معايا. دونك قبل لقيتوني ديجا بديت صافط بغرير، غنقول لكم شنو درت فيه وما مازال ما طيبته، غطيبوه معايا وانتم معايا. الوغ كيف قلت لكم ديجا وجدت بغرير. هنايا درت فيه قياس 3 الكيسان ديال السميده مع 3 الكيسان ديال الماء. دونك كل كاس السميده درت معاه كاس ديال الماء. كنت خديت نص معلقه ديال سنيده سكر سنيده، معلقه ديال الملحه ومعلقه ديال الخميره. هادشي جو بونس راكم ديجا عارفينها اون بودر. كنديرها مع شويه ديال الماء مع ديك 3 الكيسان، كنخلي واحد شويه وكنخلطها مع بين ما تفاعل، وعاد كنكبها في التالي حتى تنطحن مزيان، وكنكبها في التالي وكنطحنها غير شويه باش ماشي تضيع لها الخميره ديالها، وكنخليها واحد المده ديال واحد 5 دقائق بين ما يرتاح. انا اون باراليل يلا حطيته شويه اون باراليل غادي ندير داكشي الاخر اللي يسخن ونوجد اتاي، وديك الساعه نخليه هو حتى التالي. دونك خليكم معايا. دونك دابا غادي نبداو في الطياب. طلقت شويه لامبيونس ديال العيد. فوالا ديرها موين، نتمنى نطلع الدقه الاولى باسكو ما عرفتش. المهم بعد خطرات كيعد بلي ما كيبغيش يتقب لي. الحمد لله. Regardez, c'est très beau. ديجا الغديوه ديالي كسكسو تشهى راجلي دوكو صاوبته. باغ كونطخ ما لقيتش الوقت كيفاش نفيلميه لكم فيكو كان التليفون دايما خدام بلا زابيل. راكم عارفين العيد. دونك هادي نخلي لكم لا ريسيت ديجا صاوبتها في ماشين، غنخليها لكم في صندوق الوصف. دونك خليكم معايا. هادي نزيد في الكسكسو ديالي. سالينا الغديوه ديالنا، ودابا قلت علاش لا نتهلا شويه في راسي ولبس البلدي كابصه باش نحس بالنهير. دونك لقيتوني هنايا غادي ندير ما بيتيت روتين دو سوان دو فيزاج، ومن بعد غادي ندير ان بيتي ميك اب خفيف و ان طون. المهم شوي نول في المكياج مي بون واقيلا عندي كلكو بيتي تريك دو باز والله اعلم. anyway خديت شويه من هنا وشويه من هنايا وكنتعلم اترافير يوتيوب. espérons bien نكون
بلا كندير داكشي هو هذاك. دونك خليكم معايا. الوغ اول حاجه وحاجه مهمه ورئيسيه عندي نيفيا، ولا بد كنحس بالراحه ملي كنديرها في وجهي. درت بزاف. بوغ لي في اللي قالوا لي على عجبهم لي ستيل ديال شعري وكيفاش كندير لو بوكلي ميم في لا بيريود ديال لو كونفينمون. المهم لي في اللي كيعرفوني وعارفيني ما كنعرفش نصاوب لي بلاكيتو. دونك بغيت نقول لكم كو سي دي زاستوس اللي كنديرهم كنقلبهم لقيتهم سور يوتيوب نتاعنا وكندير كنصاوب البوكلي بلو سوار اون ميثود تقليديه هي وسامبل كوم سا. ما كنحتاج لا ساشوار، ما كنحتاج بلاك، ما حتى شي حاجه. او ميم طون مزيان صحيه لشعري، يعني ما مصاوباش شعري بتاتا. وثاني حاجه هاد لا بيريود هادي علاش لي ما نرجعوش لشي حوايج ديالنا، شي حوايج كانوا كيديروهم والدينا. بوركوا با منها نربحوا الداس ديالنا ومنها نستافدوا ونفروا شويه د الفلوس. anyway نمشي نكملوا الفيديو ديالي. regardez wifi. شوف wifi, qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu es en train de faire? دوي معاهم، دوي هضري معاهم. مامي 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 viens مامي viens يجي ندويو معاهم. كوكو ولا ويفي، كوكو ويفي قولهم كوكو، قولهم كوكو ويفي، قولهم كوكو مامي. tu descends. الوغ اول حاجه قلت كندير هذا، حيد هادشي سالينا. جوست ابري كل مره شنو كيعجبني ندير، مره يا اما كندير دي ماسك سورتو هادو ديال نوكس حمقوني نديرهم كيجلسوا 2 مينوت جونغ حتى باش تعطل ما كيتعطلوش. اي بارفوا كندير هادو. هاد المره خديت ديال غارنيي ديال الرمان يدغابون. مره كندير هادو، مره كندير ديال نيفيا. دونك كنديرو وغنرتاح شويه واحد 15 مينوت. فوالا نيت هو 15 مينوت كيدير، نرتاح فيها شويه ويضغط لي الوجه ديالي. وعاد ندوزو ليطاب ديال هذا. واو جادور. وعاد ندوزو ليطاب ديال قولي نتوما قولوا لي ديال ليطاب ديال المكياج. نجمع الشعيري مي بون نبقى نجمع شعيري. anyway اخيرا فوالا نجمع كلشي et on fait comme ça. et voilà. كيف قلنا غنخلي واحد 15 مينوت ولا نرجع لكم de retour vers vous. حيت en fin de compte لو بتي سوان فريمون يضغط لي لو فيزاج ديالي حتى خليته اكثر من شي 15 مينوت، وقيلا شي 20 ولا 25 مينوت. دابا غادي نبدا لو ماكياج سوا ديزون لو ماكياج. anyway اول حاجه كنبدا بها هاد لو بيتي سيروم هذا سي فيتامين سي فريمون واعر كيعجبني. اول حاجه كنبداها قبل الماكياج ديالي. فوالا من بعد منها كندير شويه ديال لونتي سيرم. فوالا جو لي ستامب الميك اب بحال نوحد البشره ديالي، كنحاول زعما جوست ابري صاوب الحجيبات الحجبان ديالي. اول حاجه كنشطهم
هذا باش كنصاوبو كنت ديجا خديته من مينيسو. وي فريمون مينيسو فيه الى براتيك، فيه المشيطه، فيه باش كان استامبي، وفيه لو كريم. دونك جيساي راه غير بحال اللي كنمشطهم وصافي. بس انا راه متيعجبونيش، يعجبوني يكونوا ناتشوريل، متيعجبنيش يكونوا باينين صوابين الحجبان. نشوف لكم لا ريفيرونس ديال هادي براون. سي تري براتيك، كيخصك لا بزاف ديال لي بانسو ولا حتى شي حاجه. اون بليس فريمون تيبقى شاد راسو، يعني ما كيتمحى ما حتى شي حاجه. كيجي بهاد الطريقه هادي، فوالا هي مكتوبه هنايا براون. انا لا ريفيرونس ديالي براون، اللي بحال لو تاع عندها لي تان ديالها بحال لو تان ديالي. فوالا كما شفتوا. دابا غادي ندوز لو فون دو طون. بيان سور فيت مي نديرو هنايا، ندير غير شويه كل حاجه شويه شويه وصافي. وكندير معها كولر بوكس فاونديشن. هذا واخدها مغلق وهذا ميديوم. مشات لي لا ريفيرونس، ما نقول لكم الا ريفيرونس ديالي. المهم هذا الوسطاني وما كلير ما بغا، و ميم طون كناخذ هذا بخام بزاف. هانتوما تشوفوا فوالا ريغاردي لا كولور باش ني كنميلونجي كيعطيني لا تيكستور ديالي اكزاكت. هانتوما هو الفرق يبان لكم، كنخلطهم كيعطيني لا تيكستور ديالي اكزاكت. ندير لها غير لو تيرمال نضيع حتى شي حاجه. بيان سور نهبطو حتى لتحت ياك، نطرز جدا ومزيان باش يكون كلشي متجانس بحال الوجه بحال لوكو. كتولي ندير انكور اون فوا البونطيت شويه على الحجبان باسكو واخا هكاك تنبغيهم يبانو ناتشوريل. دونك سالينا هاد ليطاب. ندوزو نصاوبو عوينات. بوغ العوينات قلت لكم ندير شي حاجه بارده شويه. وي كنستعمل طاقه كتحمقني هادي. هما لي كولور، هادو هما لي كولور ديالي ديما كتلقاوني دايراهم. جو برندر سيت بروس لا. هانتوما اول حاجه ندير اون كولور بارده. فوالا جوست ابري كل كولور ندير نغلق شويه هاد الخطه. جو فير دو موف. فوالا نبدا غير بشويه. C'est bon. انا دائما هادي كنعرف نخدم على هادي جو سي با بوركو. جو باس صافي ما زيدش شي حاجه. غادي نزيد جو هايلايت. جو هايلايت سي بوكو ميو. تو بيدير جو في ميتر هاد لو روز هذا ديال ريفولوشن. كنت خديتو من يانانوان، كيعجبوني فيه كلشي. دونك غادي ندير هاد لو روز هذا.
نقدم او ديبي بيديا وعاد ابخي وغنشد هادي وغنستامبي بهادي. دابا ندير ان بو دو هايلايت هنا، ان بو دو هايلايت. سينو غادي نخدم بهادي لتحت، نولي ندير ديك لو بيتي رابيل ديال ديك لو موف. فيك انا ما كنكحلش عينيا، مره واحده كنت كحلو كانوا في عرسي، دوكو سيتي ميك اب ارتيست لي صابت لي. خصني نتعلم لها وصافي، بغيت نتعلم لها هي والسموكي ايز. السموكي ايز بغيت نتعلمو ونتقنو. غنشو دابا غادي ندير هايلايت، ما نزيد لا قليل من شي حاجه من الجناب ولا نزيد شي شريطه، خليوها عندنا. ولا ما نديرش هادي حتى تلقى راسي دايره هادي. ندير بهادي، ندير بشريطه غادي نديرها بهاد ابسولوت نيويورك، كنت اختصاصيه من ميان لا ريفيرونس ديالها ابي دوزيل 01. هانتوما تبان لكم هنايا، هي لا ريفيرونس. غادي نديرها رقيقه، فريمون رقيقه. شحال هادي كنت كنتقنها هي ماد ديالي ديال القرايه، كنت كنتقنها مره على مره. بقيت كندير المكياج اون فيت، كندير شي حفله شي حاجه بحال هكا. ايوا مشات لي الشده ديالها، مشات لي كلشي. جو باس بركه مشات رقيقه مزيان. نشوف لي حلو باش نشريو شويه د المكياج. انا عندي مشكل، ما تنشريش باغ انترنت، نشري هكا دي ماسكيتو، ولكن لي طان الماكياج وجهي صعيب يتاقلم مع كلشي. دوكو ما كيخصني تنجرب عاد نشري. اي فوالا جو بونس عطيتها الخاطر وطلعت لي. نحيدو ليكسترا، ندير هكا وندير هكا. هذا الفون دو تان كيعجبني في التيلي باش كنحكم هكا وهكا اون ميم طون. كنعاود ندير غير استامب صغيره باسكو متيعجبنيش يجي عاوتاني تعجبني يجي خارج العين، مي دو فاسون ناتوريل. فوالا غندير دابا un peu de highlights, un tout petit peu. ندير هنايا voilà. Et juste après ندير كندير برونزر ستيل كونتورينغ، فيكو ما كنعرفش ندير كونتورينغ ايتو. هادي كندير فوالا. دابا ليكم الكونتورينغ ديالي كي تندير. هكا نشوف ندير شويه هنايا. ودابا غادي ناخذ ديال استي لودور دابا مقلوب. فوالا غادي نميلونجي هكا باش نورد bien sûr une autre. Je mélange le tout, puis un mélange زوين. عندها حنيكات بحالي
qu'elle en profite. Et pour finir, un peu de highlight ici. Récil, les titres. Voilà. Tout. Ouais, pour le récil, L'Oréal Paris. هذا ماشي واعر كارل باردون فريمون خاطئ حتى هو كونتريديسيون مية نانوال. لا ميثود ديالي مرونه مي بون. انا مصحاب هذوك اللي كيديروا غسيل وكيتكتكوا في كلشي، دونك كنتسناه ينشف شويه وابري كنحيدو غير بالشيت غير فوالا غير لا بيتيت بروس بين ما ينشف. غادي ندير الكلوز. ما عرفتش ندير هاد لو موف هذا، نجرب هاد المره هاد لو موف ما خارجينش pourquoi pas. Je vais essayer. دابا غنمشي غنبدل حوايجي ورايحين للفوندون بيان سور، وغنبدل حوايجي ونلبس الجليبه ديالي ديال العيد. و وي نسيت ما حيدش سي اوتوماتيكمون كيتحيد ديك الفريستات ديال كيكونوا يبسوا. نعم الوغ جو بونس جو سوي الماكياج براو عليا. anyway غادي نمشي نبدل حويجاتي ونلبس لبدي ونحط السوينيه ديالي ديال العيد وهانتوما معايا. واخيرا سالا النهار ديالنا ديال يوم العيد. ما سخيش بكم وما سخيش حتى بهذا النهار هذا. كيعجبني العيد الصغير جو بونس حسن من العيد الكبير كيجيني. دونك جيت نقول لكم لابخيميدي ديالي كامل دوزتها مع الحباب والصحاب باغ تليفون. مالوغوزمون ما يمكنناش نمشيو عندهم، دونك التليفون ما حرمناش من الهضره معاهم ونشوفوهم. جيسبر نتوما تكونوا درتوا لا ميم شوز وجدتوا الشيوات اللي كنتم مشهيينهم في رمضان، حتى نتوما بحال داك السكسو هاد النهار حنايا كنا مشهيين ودونك درناه. سينو حتى من الماكياج ديالي جيسبر بيان يكون عجبكم، ميم سي شوي با بروفيسيونيل مي بون كنخدم بلي موين دو بور. دونك كنقول لكم عاوتاني مره اخرى عيد مبارك سعيد، صحه وسلامه وطول العمر، وان شاء الله نتلاقاو فيديو واحده اخرى بطاقه ايجابيه واحده اخرى. وما تنساوش اللي مازال ما تابونا يتابونا، لي لايك لي كومونتير ولي بارطاج باش تدعموني ويوصلوا لي فيديو ديالي للناس اللي كيبغيو يتونسوا وياخذوا طاقه ايجابيه. وكنقول لكم على فيديو بروشين.